بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم شيرات غاية لاباس الحمد لله. هنا غادي نتقاسم معاكم يعني مائدة اليوم الثامن من شهر رمضان الكريم. مهم صحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة رمضان تاعكم، وإن شاء الله تكونوا بخير ونكونوا بخير في هذا رمضان الكريم. هنايا هذه غادي نتقاسم معكم في هذه المائدة وصفة روعة روعة واقتصادية وبنينة، حشو بنين. هنايا هاينة غسلت ونقيت الباذنجان تاعي وخليته يتقطر، ورايحة نقطعه على النص ونفوره هنايا باش نحشوه. يعني وصفة روعة. هاوينا راح نديره فوق ونولي الحشو تاعنا. عندي بقلة درت فيها شوية تاع زيت، وقطعت الفلفل الحلو قطع صغيرة وراح نديره يتقلى. هاوينا الفلفل الحلو يعني يجي حشو يعني بنين اقتصادي، ما يتكلفش. يعني نحاولوا كنا يعني نقتصدوا في البيوت تاعنا، ما نكلفوش نفوسنا حتى ما كانش اللحم. يعني نحاولوا كنا ندبروا نفوسنا. هنا درت البصل قطع صغيره وزوج سنينات ثوم مبشورين، ورايحه نخليهم يتقلوا شويه. من بعد نروحوا الباذنجان تاعنا. هنا الباذنجان هاوينا فار، هنايا في الطبس هاوينا كاين باقي لي شويه تاع صدر الدجاج فتتاه، ورايحه نضيف له اللب تاع الباذنجان. كما كتشوفوا هنا الطريقه تاع نحو اللب تاع الباذنجان باش نحشوه. من بعد رايحه نقطعوا قطع صغيره ونضيفوه للحشو تاع الفلفله والبصل. البنات هنايا ان يعني نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وتمنى يعني تسيو كاع الوصفات اللي راني نديرهم. يعني وصفات بنان، اصلا اولا يكونوا بنان ويكونوا اقتصاديين. ماشي شرط حتى نجيبوا اللحم ونحطوا اللحم. حتى في رمضان مانيش ناكل بزاف، علاه نكثروا حنا الكميه كبيره ومن بعد نطيشوها. الحمد لله بهذه الكميه ويعني وناكلوا ويبقى. هاو البنات راح نحي اللب ومن بعد نقطع قطع صغيره. يعني نشكر البنات اللي هم مشتركين في القناه، والله يفرحهم والله يجازيهم والله يكمل لهم كاع ما في قلوبهم. هاوينا درت المولد تاعي فيه شويه زبده، ورايحه نستف الحبات الباذنجان في المول ونرجعهم للفرن حتى نردهم حتى شويه يجيهم هذاك اللي يكونوا يعني مهم حتى يكونوا يعني شويه يابسين زعما. هاوينا يكونوا مقرمشين، يعني حتى يجوا هكا مقرمشين باش من بعد نحشوهم. تسخنيه شويه شي تقدري باش يعني تعمريهم. هاونا راح نستفهم كل نديرهم في الفرن ونولي. هنايا هاو نولي للحشو. الحشو هاونا قطعت هذاك اللب تاع الباذنجان مع هذاك شويه تاع صدر الدجاج اللي بقالي، راح نضيفه للفلفله ونخليه يتقلى شويه. من بعد نولي نضيف التوابل اللي هي هنايا نديرو شويه ملح، ما نكثروش الملح.
خاطرش هنايا رايحة ندير الفرماج المبشور. وما ننساوش الباذنجان كديريه فور ديري له شويه ملح، يعني باش يجي الذوق تاعه يجي روعه. حنضيف لنا فلفل اسود كميه قليله، ونضيف الفلفل الحار اللي خدمته معاكم. حتى ما كانش الفلفل الحار يعني حنضيفوا الهريسه او اكتفوا بالفلفل الاسود فقط. من بعد نضيف هاوينا فلفل حار، يعني يجي روعه ويجي ذوق بنين في الحشو تاعنا، الحشو الاقتصادي. من بعد نضيف له شويه تاع طماطم مصبره باش يجينا هذاك الاحمرار في الفلفل تاعنا، تجي روعه. ونزيد نضيف له الصوص تاع الطماطم اللي خدمتها معاكم قبل ودرتها في المجمد في الساشي. هاي طماطم مصبره. نتمنى البنات اللي ما اشتركوش في القناه يشتركوا ويفعلوا الجرس ليصلهم كل جديد، وان شاء الله دائما يعني نجيب لكم حاجه جديده. يعني ما نقعدوش غير المرقه ما تنتكلش اصلا في رمضان. يعني حاجه هكا بسيطه وقليله تاكلوا ويبقى. وثاني مأكولات يعني يعني كل مرة تعاودي ترجعيهم ديرهم في المائدة تاعك وصاي خلاص تكرهي منهم، يعني تعاودي تحميهم وتعاودي يعني نكتفوا بالكمية قليلة، يعني نكونوا اقتصاديين. هاوينا راني نعمر في الحشو تاعنا، في الباذنجان تاعنا بهذا الحشو الرائع والبنين. أنا كل مرة نجيب لكم حاجة اقتصادية، يعني طبق اقتصادي. ماشي شرط اللحم تاني نكونوا يعني احنا نحتفظوا على نحاولوا كنا نحتفظوا على انفسنا وعلى المهم. هاوينا البلاط تاعنا رايحه ندير له الفرماج المبشور. سيو البنات هذا الطبق سيوه ورجعوا لي الاخبار، يعني طبق رائع. هذا الطبق يعني طبق يعني من زمان الامهات تاعنا كانوا يديروه. هنا كنا نحشوه باللحم مرحي، نحشوه بالصدر الدجاج. هذا اقتصادي، يعني تحشيه فقط بالفلفله. والحشو نتوما والاختيار تاعكم، تقدروا تحشوه بحشو اخر. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو وتعجبكم هذه الوصفه ونكون في الحسن الظن تاعكم، وان شاء الله كما كنتوا تفرحوني انا ثاني نفرحكم ونعطيكم كل من قلبي، يعني حتى حاجه ما ندسها عليكم. هاوينا راح نديرها فرن فقط، يعني يذوب لنا هذاك الفرماج، يعني خلاص هو كل شيء راح طايب، يجي روعه ويجي بنين. هاوينا الطبقه تاعنا. هنا درنا الباذنجان هذا المحشي، ودرنا لوردوف تاع السلطه، الحريره، الفلون، البرقوق، العصير اللي طيبناه اللي خدمناه مع بعض. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Ha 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 ha!